تحية لكل مشاهدي ال MTV من وين ما كنتوا عم تحضرونا، بنحييكم بحلقة جديدة نحن وياكم بالبحر سوا. حلقتنا لليوم منطلقين فيها من بور بيروت، رايحين صوب جوني مع ضيوف رح نقضي نحن وياهم ساعة من الوقت. نتمنى انه نكون خفاف عليكم ونقطع بطريقة حلوة خلال هذه الساعة. بدي رحب بضيوفي، اهلا وسهلا فيكم. بداية حلقتنا دايما أنا بتعرفوا في عندي صديق عزيز بالبرنامج هو كابتن كميل طانيوس، بتعرفوا تحسن كثير بسواقته صدقيني. هلا كميل هو اللي عم يسوق ايه يعني هو اللي عم يشتغل يعني انه يسوقها صراحة، ولا مرة قدر يسوقها مزبوط، بس انه هلا ملهي شكله، مش حاحكي أنا وياه لانه ملهي. فبحييك كابتن كميل طانيوس، يعطيك العافية. ونحن كمان. بس كان ملهي وعم بيغير ثيابه تيلبس لانه نزل شلنا السمكات اللي انتم موجودين قدامكم. رح بلش من عندك كلوديا، شوفي هالسمكه شو حملت لك خبرية. هيدا مطبخي وانا حره فيه. شو حدا حريشي يعني؟ مع هيك دخلك؟ دخلك؟ شو يا كلوديا؟ شو؟ هيدا مطبخك، مطبخ الابداع اللي عم يطلع منه هالاعمال اللي انت عم تعمليها. مين مش حر؟ مين عم بيقول لك انه انت لا مش حره في هالمطبخ؟ ما بعرف اذا عم يطلع منه ابداع، بس عم يطلع منه شغل. انا يعني عده مرات يعني ما بقى حدا يستضيفنا بس سالني ذات السؤال يلي هو ليه بتكتبي كثير؟ ليش ما بعرف شو؟ انه انا حره، هيدا ريتمي بالحياة. يعني في حدا مثلا بيوعى بكره بده 3 ساعات له نفس يحكي، مثلا في واحد قبل ما يوعى ببلش يحكي ويركض، كل واحد حر. صحيح. انا هيدي طريقتي وهيدا ريتمي بالحياة، ماني عم بس يعني هيدا الريتم لحديد اليوم ناجح واثبت ان شاء الله. اثبت نجاح. هيدا يعني انت بيعزموك ناس على العشاء، بتحرجهم اذا طيبين ولا بتحرجهم قد اخذ معه وقت الاكل؟ صحيح. شو لك معهم انت؟ ان شاء الله اخذ معه 10 دقائق بس كثير طيبين، ما حدا له معي. نتيجة. هيدا مطبخي وانا حره فيه. غنية لازم. خلينا نحكي شوي عن، بما انه فتنا باطار الطبخ، بس عم نحكي بالطبخ الطبخ الكتابي. شو هن ادوات الطبخ اللي بتستعملهم كلوديا؟ كمبيوتر وشمعة، بضوي شمعة على طول، وكمبيوتر وبيتي. ليه بتضوي شمعة؟ لأنه ما في كهرباء؟ لا ما بعرف ليه بضوي شمعة. عن جد بتضوي شمعة أنت وعم تكتبي دايما حتى لو مضوية الضوء؟ ايه بالنهار ما خلص على فكرة تشوف. ايه بس شو كرمال شو بتضوي الشمعة؟ لا بالمرة وسام، لازم يردوا لك السيارة على السريع. ضروري، مأثر علي، مأثر علي. بس بتعرف إذا هي ذاتها انسرقت بركي هي راحت لعندهم بتكون حبتهم. حبتهم عفاكي. ايه أنا بضوي شمعة، بحب ضوي شمعة، إنه هيك كمان حرة أنا فيه هالشيء. طيب كلوديا، امتى يعني ليه ما عم تطبخي بال comique اليوم؟ لك اي comique لك يا وسام، عندنا 100 مشكلة لازم نحكي فيهم بهالدراما قبل ما نقعد نضحك. ما ليه بس انه لازم الدراما تكون عندها مشكلة؟ لا بس في لا بس ايه؟ في يعني لما انت مثلا مثل ما واحد مثلا بروح على الصومال. نعم. بشوف واحد جوعان بيقعد بيقول له قصيدة عن الجوع، ما بتفيده انه بده يعطيه لقمتين تيضل هالزلمه عايش. نحن اليوم عندنا 100,000 مشكلة لازم نطرحها، مش ضروري نعالجها، أنا ما بعالج شيء. okay. أنا بطرحها، بشوف إنه اليوم نحن بأسوأ مرحلة بلبنان، هذا رأيي كمان. وأنا حرة فيه. بقى أنا بشوف إنه كثير في أشياء تنطرح اليوم. كلوديا رح يكون لنا أحاديث ثانية كمان. okay. أنا وياكي رح نروح لعندك سعد، شو حملت لك هالسمكة؟ شوف، أنا لست فنان صف أول ولكنني سأصبح كذلك. مطبخي وأنا حر فيه. شو صفي وأنا حر فيه، please ما حدا يطلع. شو الخطة يلي عم تتبعها سعد؟ يعني وسام أنا بقول شغلة، أول شيء كل إنسان لازم يكون عنده هدف. نعم. لحتى يوصل له بهالحياة، كان بال domaine الفن أو كان بحياة ل domaine تاني. أنا هدفي بالمجال اللي أنا فيه أن أوصل للصف الأول ويكون عندي style خاص فيي، اغاني خاصة فيه، لما بس مجرد ما تسمعها تقول هيدي لسعد رمضان، هيدا حلمي وهيدا هدفي. وتاني شغله بقول الانسان لازم هو يكون تفكيره class A لحتى يوصل ل class A، بس يكون عم بيفكر بشكل بشكل صحيح ليوصل للي صحيح. يعني في كثير ناس بيقولوا انه حظ، لا هي مش حظ، هي خطة. لك هي هي package، هي حظ، شوية حظ على تعب، على جهد، على ذكاء، يعني في كذا شغله مع بعض لازم واحد يكون عنده اياهم لحتى يقدر يوصل. انا بقول لك بمرق باوقات كثير صعبة، بقول انه هيدا اللي عم بعمله صح ولا غلط، يعني انت ما فيك تعرف صح او غلط الا النتيجة يعني. طيب مين في حدك يقول لك سعد لا عم نشتغل صح، او عم يحط لك خطه، او يعني في لما اشوف هالناس بتحبني، لما اشوف هالناس بتلحقني على حفلاتي، لما اشوف كنت من يومين بالجزائر، كان عندي حفلات بالجزائر، مهرجانات، شفت قلت انه لا هيدا اللي عم بعمله الهيئة صح، لانه العالم حافظ اغانيه، العالم لحقتني من مهرجان لمهرجان. هيدا الشيء ببردك شوي صغيرة، بس كمان بنفس الوقت انا انسان بضل خايفان. نتمنى لك التوفيق سعد والنجاح الدايم، لانه انت من الاشخاص اللي بيستاهلوا يكونوا. الحمد لله. شو دايخه؟ pardon؟ مش مبينين عيونك حتى العوينات هلا حسوا عم يبرموا. نحن بأي برنامج؟ شو عم نعمل؟ اجيال. انت مين؟ نحن باجيال 2. okay، حدا وسام. مازن، شو حملت لك السمكة؟ آه. 2011 دراما اللبنانية ينقصها البهارات. 2012 دراما اللبنانية ليست في وضع جيد. كل ما هالدراما عم تتقدم مازن، كل ما نظرتك سلبية عم تكون لها، ليه؟ يعني اليوم بالعكس. شفنا اسم الله كلوديا بكتاباتها بروبي وبغيرها قدرت توصل فيها للعالم العربي بشكل عام. صحيح. ليه انت سلبي؟ لا بالعكس، انا لاني بحب الدراما اللبنانية ولاني بحب الاعمال يلي عم اشتغلها، بحبها انها تكون perfect وعلى احسن ما يرام. كرمال هيك انا بحب انه دائما ما فيك تقول دائما عن ال product اللي عم تعمله انه wow وبعقد وما في منه وهيك. انت بهيدي الحالة ما فيك تتقدم وما فيك تعمل شيء، ما فيك تعمل plus انك تكون دائما السباق. نحن مش السباقين، خلينا نكون واضحين، نحن عم نتقدم ولكن بعدنا نحن مش السباقين بالعالم العربي. انا بحب انه نحن نكون السباقين، كرمال هيك بحب انه شو هن هالبهارات اللي حكيت عنهم؟ كتير اشياء. اول شيء بتبلش من ال production اللي هي اهم شيء انا برايي. لما يكون في production مهم بكون في مجال اكثر، لانه الكاتب يكون مرتاح على وضعه، الممثل يكون مرتاح، كلنا بنكون مرتاحين لما يكون في production مهم. ومفروض يتركز اكثر على ال casting، يعني ال casting يلي بيخدم العمل، يلي بيخدم النص، مش انه هيدا بخصني وهيدا من جماعتي وهيدا من بوطتي. وطبعا المخرج لما يكون في عنده production اكبر، نحن عندنا مخرجين كتير مهمين وعندنا كتاب كتير مهمين، لما يكون المخرج مرتاح كتير ومعه production مهم ضخم يعني بيقدر يشتغل اذا بدك باتقان اكثر، برؤية اهم، بيستفيد اكثر من الوقت يلي عنده من ال production اللي صحيح. اللي مأمن. طيب هلا بموضوع ال casting اللي سبق وقلته كلوديا، قد ايه موضوع ال casting مثل ما عم يحكي عنه مازن هو فعال عندنا بالمسلسلات اللي بتنعمل؟ كيف يعني موضوع ال casting؟ يعني عم بيقول انه ال casting مش انه فلان لازم نمشيه بهذا المسلسل وفلان يكون معنا، وقديش مزبوط عم ينعمل مزبوط casting لاشخاص على طاقاتهم، على ناس جديدة عم بتكون فعلا نتيجة طاقة معينة عندهم اياها بالتمثيل. بالنهاية مثل ما عم بيقول هو من مؤسسي نهضة الدراما، يعني إذا في شيء من نهضة، يعني هو من يلي ساهموا بإنجاح بعض المسلسلات اللي عطيت خطوة لقدام. أنا برأيي إنه قصة إنه production وكذا هيدا كله بيجي مع الوقت، لما أنت بتصير حلقتك تنباع بدولة واثنين وثلاثة وأربعة. صحيح. بصير يقدر كمان المنتج يحط مصاري أكثر لأنه بيعرف إنه عم ببيعها. نحن ما ولا مازن ولا أنا بدنا إنه المنتج يعمل عمل ويفلس لأنه ما عرف اشتغلوا مزبوط. صحيح. يعني ما باعوا وقعد بالبيت، لا، يعني نحن كلنا عم نشتغل بشكل إيجابي لأنه بنحب الدراما وبنحب حالنا كمان، بدنا انه اسمنا يطلع ونحن نكون اللي اخذنا لبرا. بقصة ال casting لا، انا بشوف انه كمان ما بدنا ننسى انه التلفزيونات كمان اوقات بتطلب ابطالها. عم بدنا نكون مش بس بلبنان، بس على اي اساس التلفزيون بيطلب هيدا البطل؟ على اي اساس؟ هو يمكن ما بيلبق هو بيعتبر لا، مش ما بيلبق للدور، ما بيجيبه. بس مثلا بيبقى عندك دور افترض بطل تنقول من عمر مازن، من عمر كذا، بده شاب يكون لذيذ شاطر، نوع من الوسامه، بيبقى في 5 6 اسامي بتستاهل هالشيء هيدا. يعني بيبقى في يمكن مازن، بيبقى في يوسف، بيبقى في كارلوس، بيبقى في، مشان هيك هون بتصير الاشياء، مش انه بنجيب حدا مش بيجي حدا مش راكب على المطرح يعني. بس انه عم بيقول هو قصده يمكن انه عادة كل منتج بيكون عنده ال clique تبعه، ال clique تبعه. ايه هاي بتصير. لا كمان انا كمان قصدي على الادوار، مش بس الادوار البطولة، لانه مرات انت وانا بنكون عم نحضر وانت عملك مرات بتشوفي انه في دور يمكن ثاني او ثالث حدا كان بيحمل حدا يكون حدا مثلا ناشط، بتنقهري انت بتقولي انه ما كان لازم. صحيح، هي تابعة للإنتاج يعني. كمان بترجع لأنه هالحلقة هالقد لازم تكلف، لأن التلفزيون هالقد عم ياخدها، ما فيك تطلب من حدا يخسر بالنهاية. كمان أنابيلا، شو حملت لك هالسمكة؟ أنابيلا out برا، عايشة بعالم ثاني. أنت وين؟ كملت بال music تبع إلي، عرفت هيك. نادر وصعب. نعم، نادر وصعب. انا ما بدي احكي عن نادر ولا عن صعب. قد ايه، خلينا نروح على هالكلمتين اللي هن النادر والصعب. قد ايه صعب عليكي كان النقلة من برنامج حواري لبرنامج تقديم مباشر؟ يعني كصعوبة كل برنامج عنده صعوبته، وكل عمل انت بتقوم فيه عنده صعوبته، بس بفتكر انا الاصعب يمكن يلي حولك. يعني كتير صعب انك تشتغل مع presenters ثانيين. هون بفتكر انا هيدي. بس وين كانت الصعوبة عندك أنابيلا بالنقلة؟ يعني من محطة محلية، إيه، مع فريق عمل محلي، غير إلى محطة إيه، عربية، وين كانت الصعوبة؟ ليك الصعوبة إنه بالنقل بسرعة. يعني أنا بظرف أقل من 48 ساعة رحت على ال MBC يلي كمان هالقد بسرعة أخذتي هالقرار؟ هالقد بسرعة أخذت هالقرار لأن كمان تناقشت مع LBC، وهن أيضا يعني شجعوني، علما إنه البرنامج بينحط كمان على LBC. وما بنكر إنه ال MBC كثير ريحوني، يعني حسسوني كأنه أنا فرد من أفراد عائلتهم، ما حسسوني إنه أنا غريبة. بتمنى لك النجاح الدايم أنابيلا، وأنت أكيد أثبتي حالك، وإلا ما كانوا بيحبوا إنك تكوني موجودة. سعد، شو بدنا نسمع؟ فيك تغني؟ قالوا عمين جاي تلعب بشرع الهوى، لعنده حباب وما بيبرم على حبايب، ولما الجرح لما الجرح بصير اقوى من الدواء، قدام باب السبع ما بتوقف ديايا. يبي يا يبي مسبع بالحب الكارك، لا تتعدي عكاري، والدنيا مليانة بنات، لا تصبي زيت عناري. مسبع بالحب الكارك، لا تتعدي عكاري، والدنيا مليانة بنات، لا تصبي زيت عناري. وناري غيري والعاني، خوف تهب بثواني، لك اخضر يابس ما بيضل، الناس بتحكي اخباري. ناري غيري والعاني، خوف تهب بثواني، لك اخضر يابس ما بيضل، الناس بتحكي اخباري. مسبع بالحب الكرك، لا تتعدي عكاري، والدنيا مليانة بنات، لا تصبي زيت عناري. شكرا. برافو، شكرا سعد. رح نتابع نحن وياكم حلقتنا ولكن بعد الفاصل الاعلاني. انه شو فيها؟ ما تفتحيها. طيب لانه اذا بتفتحيها ما فينا نكفي الحلقة. ايه قنبلة موقوته هون بالبحر كمان فيها بالمستشفى. طيب بعرف اثار الحبوب عم بتاثر، يعني صار لك زمان عم تاخذي حبوب؟ من وقت ما تعرفت عليك والله ما كنت مضطرة قبل ابدا، ما خليت حب. بعدين وصلت انا بيلا ضيفت حبه، كل ضيفت العالم. عاملي دور الحكيم اليوم، كل حدا ضيفتيه حبه غفيتيه ونيمتيه وهديتي لهم اعصابهم. هلا حطها فيي. طبعا بدي احطها فيكي. ايه فاشل انت، مش عم تعرف تدير الحلقة، ليش عم تحطها فيي؟ والله كشفتيني. لا لا مش انت بدك تكون hyper؟ كشفتيني كشفتيني. بيوافقك كميل طانيوس. هو حرام مش عم يوعى يطلع معنا على الهواء لعند هلا. طيب بهالفقرة رح كل شخص يكون عنده دور منكم. نعم. رح بلش من عندي كلوديا واعطيكي دور القرصان. حلو، لبق لك القرصان. ميرسي. القرصان اجمالا بيفاوض، اجمالا بيخطف، بيسرق، بينهب، هذا عادة. نعم. القرصان، بس بهالحالة شرفنا. بما انك قرصان رح استعمل مصطلحات لنخلق انا وياكي ممثل مثالي. ممثل؟ مثالي. مثالي كامل. نعم. okay؟ اداء مين من الممثلين، خلينا نحكي عن ممثل شاب او بنت، بتخطفي بالاداء؟ اول شيء ممكن يكون، ممكن نقول مازن. تسرقي اداء مازن؟ لا لا، اترك لي مازن. شو؟ اترك لي مازن. ليك عندك صراحة ثلاث احتمالات على كل وحده، فيك تغيري حالي ثلاث مرات. لا خلينا نقول اذا بدك بالاداء تقلى شمعون. تقلى شمعون. مين بتسرقي له شكله؟ بسرق له شكله لسيرين عبد النور. سيرين عبد النور، يعني صار عندنا اداء تقلى وشكل سيرين عبد النور. انا كثير موافقة، كثير موافقة على اداء سيرين عبد النور. نعم. بس انت جبرني اعمل. نعم. اشياء ما بعرف. هضامة مين بتاخذي تتحطي بهالشخصية؟ باخذ هضامة اذا بدك باخذ هضامة فادي رعيدي. هضامة فادي رعيدي. احتراف وجدية والتزام بالوقت، مين؟ احتراف وجدية والتزام بالوقت، باميلا الكيك. باميلا الكيك. وشخصية مين بتستولي عليها كشخصية؟ شو يعني؟ شخصيتها هي كشخصية، يعني كشخص خارج إطار التمثيل، شخصيته بتلفتك. مازن. مازن. يعني عملتي هالتوليفة صارت بالأداء، أخذنا تقلة شمعون، سيرين عبد النور بالشكل، هضامة فادي رعيدي، احتراف وجدية باميلا الكيك، وشخصية خارج إطار التمثيل مازن عظم. شفتي صعبة عليكي التركيبة؟ كثير. ليه؟ لأنه هلأ إذا رجعنا عملناها بترجع قول 5 أسامي تانيين. إيه لأنه هالقد أنا عم أتعامل مع ممثلين وهو بيعرف، وأنا سحبته مش لأن ما بيعجبني أداءه، ما بدي يبين كأن لأن قاعد حدي. بكره يعني اللي بفكروا إنه يلا بنمرقها هلا مازن قاعد هون يرجع. مازن موجود. لا لا. شفتي مش صعبة عليكي. إيه يعني في ارجع اقول مرة ثانية بستعير شكل مازن، بستعير مثلا موهبة سيرين، بستعين بشخصية مثلا ما بعرف نادين نجيم، شو بعرف يعني. كل هيدا انت القرصان فيك تشيليها، صارت هيدي الشابوله عم بتخافي انت وياها. خلصت. ايه خلصت، عملت لك تركيبه بدك تركبي فيها شخصية. حلو. هي وخايفة كل الوقت على بس كان في اشياء بدي اخطفها انا، ما زال لحقنا وصرنا قرصان. مين شو عبالك تخطفي؟ ما زالك قرصان، شو اللي عبالك تخطفيه؟ عبالي اخطف، عبالي اخطف شو بيقولوا انتباه. مين؟ الكثير من الناس يلي بيقدروا يساعدوا الدراما اللبنانية. مثل شو؟ منتجين على مستوى انتاجي ولا على مستوى شو؟ مش بس منتجين، مصاري وغير مصاري. شو عبالك غير مصاري تخطفي؟ حابة اخطف مثلا المصاري للانتاج، حابة اخطف دعم الدولة للانتاج الدرامي، حابة اخطف نظر العالم كله علينا. هيك انا بحب اشتغل، ما بحب اقعد ميز ممثل وممثل، لانه كلهم عم يشتغلوا، كلنا. صحيح. عم نتعب، وهو بيعرف قديش كل الناس عم تتعب وعم بتحط من قلبها ومن عرقها ومن دمها ومن جيبتها لحتى نشتغل. مشان هيك طيب على مستوى الدولة مدري كيف بكون مش عارف شو صاير فينا يعني. صحيح. إيه؟ على مستوى الدولة شو اللي عبالك تخطفيه من الدولة اليوم هيك بقرار؟ هو ببين للمجتمع، بس هو بفيد الفنان كتير. ضمان الشيخوخة. ضمان الشيخوخة الفنية. شكرا كلوديا. كابتن راح تكون سعد، انت الكابتن. جايبين لنا على فكرة على هوا ثيابنا كل حدا. شو عرفكم انه لابسين هيك يعني تاتو اسود؟ سعد فيها الكابتن، بما انه سعد بيقول انه هو من الاكثر الاوقات اللي بيكون فيها يا عم يشتغل فن يا بحب موضوع الالعاب ال games وال PlayStation وهذا الجو. بما انه انت هون راح اعطيك شخصية software. Okay، وانت عم ترجع تعمل اعاده تركيب لبعض الالعاب. اها. مين من الفنانين بتعطيه شخصية Angry Bird؟ Angry Bird دايما معصب ومش عاجبه شيء. لا تخرب لي بيتي. فنانين؟ ايه. ليه فيكم فيني يعني انا ما بفهم هلا التسمية مش ممكن تكون مش عاجبه شيء، لا يعني معصب، شخصيته هيك، شخصيته شوي عصبي قوية. نحن بنتعلم منه، انتبه. وانا بغني له اغاني وين ما اروح، اللي هو الفنان ملحم بركات. انا اول شيء فكرت فيه مثلك، هو نفس الشيء. هو يعني الفنان ملحم بركات، قلت لك انا وين ما اروح، وحتى هلا رحنا على الجزائر غنيت اغاني للفنان ملحم بركات، لانه انا بعتبره تاريخ. صح، عرفت كيف؟ بس هالشخصية، مع انه انا بحب هيك شخصية يعني بوقت من الاوقات، حلوة الجدية شوي. نعم. مين بتعطيه شخصية سوبر ماريو؟ سوبر ماريو نجح. ملحم زين. ليه؟ بحسه هيك دغري، نجوميته سريعة. ايه سريعة سريعة، وبحبه كثير. إذا بدك تحط ملحنين ب street fight، okay، بقلبهم بتحط بمواجهة اثنين من الملحنين علقانين مع بعض، يعني علقانين بين بعضهم. أو فيهم يكونوا بالأغاني، بالتلحين يعني. انتبه انه عم بيضاربوا على بعض ايجابيا يعني. ايجابيا اثنيناتهم، لانه اثنيناتهم قوية، اثنيناتهم قوية بينافسوا بعض. ها يعني في اكيد استاذ سمير صفير بمواجهة يعني في كذا حدا، في عن جد فيها كذا حدا. مشكلة قصة الاسامي، شفت؟ عن جد مشكلة. كل هالفقرة اسامي، كلهم فنانين شاطرين، وكلهم فنانين، كلهم ملحنين، كل حدا عنده واثنين بحرف النون. يعني مروان خوري. مروان خوري، مروان خوري اكيد. طيب بلعبة الجاك بوت بنعرف انه كرمال تقدر تعمل تجانس اللازم هو ثلاث اشياء يكونوا متكاملين مع بعضهم، ثلاث ارقام متكاملين مع بعضهم. اذا بدك تعمل غنية ناجحة، أي. مين الثلاث عناصر اللي بتستعملهم؟ ملحن، كاتب، وفنان المغني. بيعملوا jackpot. بحكيك عن تجربة لإلي أنا؟ فيك تكون أنت، وفيك تقول فنان نجح مع فلان وفلانة. بنصحك لإلك. من الأغاني اللي أنا عملتها وحسيت شيء كثير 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 متكامل، هو كلهم حلوين وكلهم بجننوا، بس سمير سفير، نزار فرانسيس، ميشيل فاضل. هذه اللي عملت لك خلص الوقت. يا لطيف، خلص الوقت. هلا بدك تسمعنا إياها بعد شوي الأغنية ولا؟ نسمعها مش مشكلة. يلا أنا بقول رح روح لعندك بالمرسال. فيني اشلح هيدا صار؟ ايه فيك، اذا بتستعملها بالشمس. ولي منيحة للشمس، منيحة. هيدا كله لإلي؟ هيدا كله لإلها، بدي اعذبك ساعة تعطيها لأنابيلا. ثقيل ثقيل يا. بدي اشوف أنابيلا وين بدك تكبي المرسات. okay؟ أول شيء بتكبي المرسات بالمطرح اللي عبالك تثبتي فيه. يعني بتقولي انه انا بروح بميل لهي الدفة وبثبت فيها. okay؟ okay. بين طبيب تجميل زبائن ونساء وبين طبيب اطفال، وين بتكبي المرسات؟ تثبت حالي انا؟ لا، انت اليوم عندك زوجك طبيب تجميل وبيزوروه كثير من النساء، او بيكون طبيب اطفال، وبتكبي المرسات وين؟ انت بينك وبين حالك. بس تفهم اكثر السؤال، انا هلا على الدوخه ما كثير. بدي كبه مطرح. بتكبي المرسات انه انت بتفضلي هون تكبي المرسات. يعني بتفضلي. ليه حكيم اطفال؟ شو بدك حكيم؟ شو انه الاطفال ما منهم خطر، ما هيدا وسام، ما قلت لهم. يعني انا بتفضلي يكون تكون واضح هالقد كثير، لان على سواقته لكميل. انا مش عامل حسابي انه هالقد لازم اكون مباشر. شو؟ لا اكيد، وبكل جرأة يعني طبيب اطفال. لا طبيب تجميل كمان، ليه لا؟ شو بتكبي المرساد عند طبيب أكيد التجميل؟ أنا كثير بواجه وكثير بتحدى وكثير عندي ثقة بتفكيري وبذاتي لدرجة نعم. إنه بس كون بدي شغلة يا بنجح فيها يا ما بناقشها من الأساس. فأنا اخترت إنه يكون زوجي طبيب تجميل، فأنا قد أكيد. بين المحاماة وتقديم البرامج وين بتكبي المرساد؟ ليك دايما بحن للمحاماة وقلبي معها يعني، وما بعرف أي نهار ممكن أترك كل شيء بسبيل المحاماة. بين حلوة بيروت و Arab Idol وين بتكبي المرساد كأنت بتشوفي حالك؟ أكيد Arab Idol. هونيك بتشوفي حالك أكثر؟ ليك كل واحد بيطمع أو بالأحرى بيطمح لنجومية، لنجومية أكبر، لشهرة أوسع. مش يعني حلوة مرة ما كان عنده شهرة، كان عنده شهرة، بس كان يمكن النجومية كانت متقسمة لكذا صبية. هلأ ب Arab Idol بتحس كل الأضواء وكل المسؤولية أنا بتحملها، سواء كانت حلوة أو مرة. فأكيد بحب أقوي حالي أكثر وأكون أبداي يعني ب Arab Idol، لأن هيدا تحدي كثير كبير لإلي، بداية على شاشة ضخمة بضخامة ال MBC، وثانيا ببرنامج ضخم على مستوى Arab Idol يلي فيه راغب علامة السوبر ستار، أحلام، حسن الشافعي، عدد هائل من المشاهدين يلي عم بيتابعوني. بين هالشخصيات الثلاثة اللي عديتيهم وين بتكبي المرسات أنت؟ بشكل إيجابي أو بشكل إيجابي. سلبي؟ إيجابي، لا شو سلبي، بالعكس إيجابي، يعني بتروحي بتميل الدفة لعندهم. ليك يعني أنا بداية سوبر ستار راغب علامة هو صديق لإلنا، صديق زوجي، وبحبه نعم. كتير وبحب فنه كتير، فنظرا للصداقة ولأعماله الفنية أكيد بحافظ على صداقتي معه. وبالوقت ذاته الست أحلام يلي تعرفت عليها بخلال Arab Idol، ما في نقب حدا بيناتهم كب المرساد عنده، لأن علاقة جديدة يلي مع الست أحلام بعد ما بعرف يعني شو تطوراتها. بس دايما الصداقة مع الأستاذ راغب علامة هيدا بعتبره أنا بدي حافظ عليها أكثر من غيرها. شكرا أنابيلا. هلا مازن. مازن كل شيء بتلبس القرصان. أنا شو عم بعمل؟ أنا كنت مازن بديك بس كنت بحب أكون pirate أنا. كنت ليه شو عبالك كنت تسرب؟ بده يخطف. بحب اخذ هيدي الادوار. بتحب تاخذ هيدي الادوار. طيب هلا لا بدي اياك تفوتها برقبتك. انت اصلا شايف جوني ديب احلى منه؟ اكيد لا. اسالي انابيلا شو جاوبي. لا انا ما بشوف حدا احلى من شبابنا. هو كميل عباله يقول لك شيء، شو كميل؟ كميل عم بقول لك جوني ديب لما شاف انا ديب. اوه تفضل جوني ديب هيك اخذ حبتين. وليكي شو عم يطلع منه. العلبة، ليه العلبة اللي حطيتها بجزء. مازن بفقرة بتغرق او بتفوش. مازن معظم بتقديم البرامج بيغرق او بفوش؟ ما فهمت من اي ناحية؟ يعني يا بيغرق يا بيفوش. بيغرق فشل، بفوش نجاح. حاطط الصفايره بده يصفر. هيدي على ال pass. لا الحمد لله انا قدمت برنامج كان ناجح وكان اكثر من 100 حلقة. بس يعني انت بينك وبين حالك لو غرقت ما كنت كملت. مازن معظم بغيرة زوجتك، بتغرق او بتفوش؟ مرات هيك مرات هيك. لا اجمالا عم تكون متفهمه زوجتي، ولحد هلا كثير منيح الحمد لله. كازانوفا بالحياة الطبيعية بتغرق او بتفوش؟ ما مش موجود كازانوفا. الصفيرة فيك تستعملها. مش موجود لانه انا كان عم بصفر فيها من الاول. بفوش. لانه انا متزوج، وكان كان يا ما كان. كنت كازانوفا. ليش عم تقولها بحسرة؟ بعدين كازانوفا من اي ناحية؟ يعني كازانوفا اللي لعبناه بالدراما كان انسان معقد و okay كان يظهر مع اكثر من، كان عنده اكثر من علاقة، بس كان معقد كثير وكان عنده انفصام بالشخصية. مين كتب الدور بوقتها؟ اكيد بدها حكي يعني. ايه صوفر اذا بتريد. قول اسمي وخليه يصوفر. كلوديا، انت وقت كتبتي هالشخصية ليه حبيتي تعمليه معقد للزلمه؟ مع انه كازانوفا مش معقد. مين قال لك؟ مين قال انه معقد؟ ليش كازانوفا كان هيك؟ ليش عقدتيه؟ لا ليش كازانوفا كان هيك؟ لا اكيد، لانه كان لانه مرق بطفولته بمرحلة خلته يصير كميل كازانوفا. انا بدي امشي اذا بتريدوا. هو مش نوفا وحده، كازانوفا. إيه. بس انا بدي اقول انه من اجمل واصعب الادوار اللي لعبتها، ومن اكثر الادوار يلي استلذيت انا وعم العبها. مازن معضم بدور مثلي الجنس، بيغرق او بفوش؟ مش مجرب، ما بعرف، ما في اعرف، لانه depends on the script. يعني انا بدي اخذ السكريبت اول شيء واقرا وشوف كيف مكتوب الدور. الانتاج اللبناني مقابل الانتاج العربي او التركي، بيغرق او بفوش؟ لحد هلا بيغرق اكيد. خلي يعني عم احكي انا بصراحة، ما بدي اقعد جامل. الانتاج اللبناني اكيد بيغرق مثل ما نحن هلا عم نشتغل. شو عبالك تطلب منا لكلوديا؟ انا بحب انه، ويا ريت ان شاء الله بتزبط، انه المنتجين كلهم يجتمعوا ويقرروا انه يعملوا product كثير مهم، يعني يقرروا انه يعملوا مسلسل كثير ضخم، يختاروا احد الكتاب العظماء يلي موجودين عنا، وعنا اكثر من كاتب عن جد عظيم، وياخذوا نص، هزت براسك، ياخذوا نص كثير مهم يشتغلوا عليه كلهم، ويحط كل واحد منهم budget، ويعملوا casting مهم، وينقوا ويختاروا المخرج الافضل، لانه صدقني انه اذا انعمل هيدا ال product ببيع حاله، وببيع حاله لاكثر من محطة عربية، وساعتها بنقدر نكون بنقدر. شو عبالك تطلب من شو عبالك تطلب من كلوديا هلا على الهوا؟ اذا عبالك تطلب منها تكتب لك شيء، او شو عبالك انت تعمل؟ اي دور عبالك انت تمثله بعد ما مثلته؟ بما انه عملنا انا وياك اعلان عن المخدرات، انا بحب انه نغوص اكثر بهيدي التجربة، نعمل موضوع كبير عن المخدرات، يكون مسلسل ويحكي اكثر in details عن المخدرات، كيف عم بتفوت على المدارس وعلى الجامعات وعلى بيوت الناس. وانا اليوم بعدني سامع قصة عن هذا الموضوع، وكيف شاب من عائلة بعرفها كيف قدروا يوصلوا له، كيف عطوه حبوب، وشو صار فيه بعدين. عم بتفكري بهالموضوع كلوديا؟ ايه طبعا، نحن طرحنا عده مواضيع، مش ضروري يكون الاساسي يعني، بس في شيء بهالوارد مرة. ايه لانه كمان مسلسل كامل بيحكي بس عن هالموضوع ما بيحمل الناس، ما عندها هالقد قدره انه تكون كله مأساة. يعني في يكون من حلقات، حلقتين ثلاثة مع لا بعض، او يكون هو خط مهم كثير بالمسلسل، يعني خط من الخطوط، يعني بحول المسار، بحول مسار القصة. مزبوط. شكرا مازن. ميرسي. كلوديا شو ايه فيك تشلحها خلص فيش هلا. شو عبالك تسمعي من سعد؟ اللي بده اياه، صوته حلو كثير سعد. تحبيه انت اصلا، كيفتي وقتك عرفتي إيه؟ انه سعد معك بالحلقة. مزبوط. وانا انبسطت فيكم كلكم بتجننوا، لانه حبيته وقتها طلع. كثير عاطفيين صرتوا مع الحبوب. ما رح تسالوا سؤال اذا هاي البهره رح تغرق او تفوش؟ ما رح تسالوا اياها. لازم هودي ننصح فيهم بطاوله الحوار الحبوب. اياهم الحبوب بصيروا أنا أنا على إنتاجي ومسؤوليتي. شو يا سعد؟ شو أنا بدي أقول شغلة، إنه أنا سعد صديقي، صديق على صعيد شخصي، مثل ما كلوديا أنا وياها أصحاب وأصدقاء، كمان سعد صديقي على صعيد شخصي. أنا بيلا بحبها كثير. ميرسي. كله أصدقاء، أنا بيلا بحبها كثير. لا أصدقاء بنقضيها على البحر أنا ومازن يعني والشباب. مزبوط. لا بتعرف عن جد أنا كمان كثير انبسطت بس عرفت إنه سعد ومازن من بعد ما ختمنا نحن بعد في فقرة. بعد في فقرة. كنا فالين. يلا سعد، خلينا نقول شيء هيك موال عن لبنان، عن الموجود هلا شوي. قالوا يا بيروت يا بيروت الزمن خانك وغربي، هو رماني بوحشة فراقك هو غربي. قالوا يا بيروت الزمن خانك وغربي، هو رماني بوحشة فراقك وغربة قالوا قولوا للي قصم، قولوا للي قصم شرقي وغربي، هو ما فيك تقسم قلوب الحبايب. ناوي لو بدي احكي لها انا حبيتها ومش رح اخبي، ناوي لا ضل مقابلة تترد اللي روحي. تتغفى حد بغني لها عليها شبخام، سهر عيني مقابلة وحارس فوقام، هون هدات القلب بخبيها، شلحات الأرز بفيها، شلحات الأرز بفيها، ساعة صنين ما فيها برد قلبي قلب. ناوي لو بدي احكي لها انا حبيتها ومش رح اخبي، ناوي لا ضل مقابلة تترد اللي روحي وقلبي. شكرا. شكرا سعد. شو قصة هالغنية؟ نويلة نويلة هيدي قبل اخر اغنية عملتها، هي كلمات والحان. بس عمين كنت ناوي؟ شو ناوي؟ ناوي على كثير اشياء يعني، مش على شغله وحده يعني. لا ناوي على كثير اشياء، ناوي على قصص حلوة هيك، وعلى ان شاء الله يا رب مستقبل هيك، مستقبل حلو. رح نتابع حلقتنا لليوم بعد هالوقفه مع الاعلان. شو بكي كلوديا عم تندبي حظك وعم تطلعي بهيدي؟ لا عم اقول انه عن جد انا اوقات حظي عاطل. ليه؟ طب ليك مثلا الصفدة شو حلوة، ليك نعمة. انا مثل ام 44. ليك ليه شو بقى صفدتك؟ ليك ليه حلوة شوي ربا من هون. ايه وهي كيف؟ من هون بتعقص من فوق مثل العقرب. لا بس حلوة هيدي، مبينة انها في عندها تاريخ بالمي. تاريخ ايه؟ ايه في عندها تاريخ عتيقة. طيب بهالفقرة رح أسألكم عن أمنيات تمنيتوهم بنهار من الأيام، أمنية تمنيتوها وتحققت لكم، وبدي أمنية جديدة تتمنوها بهالصدفة وتكبوها بالمي. شو الأمنيات اللي أو أمنية تمنيتيها كلوديا وتحققت لك؟ لا هي في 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 كثير اشياء تمنيتها يمكن ما تحققت واشياء تحققت، بس انا اليوم حابة احكي اشياء شخصية. نعم. مش انه بتمنى السلام وبتمنى هيدا. شو اللي تمنيتيها وتحققت؟ انا وصغيره ما كنت اعرف اذا بدي اكتب او مثل او شو بعرفني، كنت اتمنى لانه انا من عائلة تهجرت من بيروت على مطرح ثاني، وكنا 5 اولاد وكانت حالتنا المادية كثير صعبة لان تركنا بيتنا وهيك. كنت اتمنى انه انا بس اكبر انا وعائلتي ما نعتاز حدا، وزبطت معي الحمد لله. الحمد لله. شو امنيتك الجديدة رح تكون؟ امنيتي جديدة كمان خاصة، بتمنى على طول انه الله يعيشني على قد ما بتلبق لي الحياة. يعني ما بحب يمرق سنين بالاخر بلا عازة تمحيل سنين العازه، يعني او بمرض او بعذاب او مثلا ضيع عن الوعي او صير بمطرح ما بقى لبقت لي الحياة. يعني بتمنى ضل عايشه طالما لبقت لي الحياة وعندي شيء اقوله، وموت ساعة اللي بطلت تلبق لي الحياة. ان شاء الله. بدي اطلب منك كوبية ان شاء الله وصلها حسب ما انا. على الحبة. ان شاء الله امنيتك بتتحقق. كلوديا. مازن، شو الامنية اللي تمنيتها وتحققت لك النهار من الايام؟ أكثر من أمنية أنا تمنيتها بحياتي والحمد لله تحققت، بس إذا بدك أكثر وحدة هي شغلتي، يعني مهنتي. أنا كنت أتمنى أنه أكون ممثل، كنت أحضر المسلسلات اللبنانية والأفلام اللبنانية وكنت أحب أنه أكون موجود بيناتهم، والحمد لله أنا بلشت بأدوار صغيرة، يمكن العالم ما بتعرف لأنه شافتني يمكن دغري بأدوار كبيرة، بس أنا بلشت من زمان وبأدوار صغيرة، حتى كنت كومبارس يعني، والحمد لله قدرت اني اكون موجود بهذا ال domaine. شو امنيتك الجديدة رح تكون؟ عندي امنيتين، يعني امنية على الصعيد الشخصي اللي هي بحب اني اكون عندي انتشار اكبر على صعيد مهنتي، هذا الانتشار يكون بدي احكي هذا الانتشار يكون اذا بدك بالعالم العربي وكمان ابعد من العالم العربي. هذا حلم، طموح بتمنى ان شاء الله يا رب. وعلى الصعيد، على صعيدنا كلنا، يعني انا بحب انه هيك نرتاح بقى، يعني نغمض عين نفتح عين نلاقي انه نحن عايشين ببلد مرتاح، ببلد في اقتصاد قوي، في سياحة. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. بدي اطلب منك كبه، يلا ويا رب تتحقق. شكرا مازن. سعد، شو الامنية تمنيتها وتحققت لك؟ هلا انا في عندي امنيتين كنت اتمناهم، وحده تحققت والثانية لا، واصلا هي ما بتزبط اثنيناتهم، يا هيدي يا هيدي. شو هن؟ انا من عائلة فنية وبنفس الوقت من عائلة عسكرية، يعني انا والدي بالجيش اللبناني، وحتى عموميتي واخوالي كمان بالجيش، كله بالجيش. فكنت حب، يعني حب اكون ضابط بالجيش اللبناني، او اكون بالموسيقى. كنت احلم، انتبه، بالموسيقى ما كنت احلم انه غني على مسرح اكثر ما احلم انه اعزف بيانو على مسرح. انا تعلمت بيانو بالكونسرفاتوار، فكنت احلم انه اكون موجود على مسرح كثير كبير قدام بيانو الاكل الطويل. هلا تحققت شوي تقريبا، هي قصة انه ضليت بهذا المجال. قصة الجيش ما تحققت، بس بحس بعدني بحبها يعني. شو امنيتك الجديدة؟ امنيتي الجديدة لازم نقول لهون، ما هيك؟ كمان في كتير اشياء. في شغله اللي قال عنها مازن اللي هي عن لبنان، لانه عن جد بنروح وبنسافر وبنرجع بتلاقي مع كل مشاكله لبنان ما في احلى من لبنان بطبيعته بكل شيء. ان شاء الله يا رب عن جد كمان مثل ما قال مازن انه نفتح عين ونغمض عين ونلاقي لبنان رجع مثل قبل، يعني صرنا نتمنى يرجع مثل من 5 سنين، يعني مش من، لانه هالفترة اللي مرقنا فيها كثير صعبة. ان شاء الله. وبتمنى الخير لاهلي، وهيك تضل عائلتنا مترابطة، لانه انا كثير بيعني لي العائلة كثير. الله يخلي لك اهلك. okay. كبه كبه يا ان شاء الله بتتحقق امنيتك سعد. انا بقول شو الامنية تمنيتيها وتحققت لك؟ في كثير امنيات تمنيتهم وتحققت، ومن بيناتهم هو الاستقرار العائلي، انه يكون عندي زوج مثل زوجي وولدين مثل القمر. فهيدا اول حلم يمكن تحقق، وبإرادة الله طبعا، لأن نحن ما لنا دخل فيه. والأمنية الثانية اللي تحققت هو على الصعيد المهني، يلي انضمامي لل MBC يلي قدموا لي فعلا حلم كثير كبير ومسؤولية كثير كبيرة. شو أمنيتك الجديدة حتكون؟ فيها. الأمنية الجديدة هي كمان انه يضلوا اهلي، امي وبيي واختي وخيي موجودين الى جانبي، وزوجي طبعا، وشوف اولادي عم يكبروا بوجود جدهم وستهم. ان شاء الله امنيتك بتتحقق. الله يخلي لك عائلتك وعيال الكل. بختام هالحلقة كلوديا مارشليان، شرفتينا بوجودك. ميرسي. ان شاء الله بينعاد عليكي بكل سنة وبانتاجات ضخمة وحلوه وبتشبه لبنان وبتشبه صوره لبنان الحلوة، لانه حتى بكتاباتك هذه الصورة اللي بنوصلها عن الوطن هي صوره حقيقية، مش صوره الفوضى، هي صوره لبنان. صورتك، صوره مازن، صوره سعد، وصوره انابيلا، هن صوره حقيقية عن لبنان. كلمة اخيرة لك. بدي اشكرك اول شيء، وبدي اقول انه ان شاء الله ما نكون كنا تقال، بس انه نحن بوضع مش يعني شوي استثنائي بلبنان، مشان هيك كل ما ناس عم تطلع تحكي بنحسها انه على طول بياخذ من المقابلة فترة طويلة من قصة البلد. نعم. مثل ما انت بلشت. بتمنى انه بس على القليلة نرجع نعيش بامان ان شاء الله. شرفتينا بوجودك. مازن، ينعاد عليك كل سنة وانت بالف خير. انا بدي اقول انتم ال MTV صوره رائعة عن لبنان، وبرنامجك كتير حلو، والله يوفقك بكل البرامج اللي بتعملها، وان شاء الله يا رب انه نجتمع سوا نرجع دايما كل سنة ان شاء الله. شرفتنا، اهلا وسهلا فيك. سعد، ما بعرف ليه على طول عم تقول اللي بدي اقوله. لا انا كمان كثير مبسوط اول شيء بهالجمعه الحلوة، اصدقاء بتشرف فيهم وبنبسط لما اشوفهم. كمان ال MTV شاشة اكثر من رائعة، ولما حدا يحكيني لاطلع على حيلا program على ال MTV بدون ما اسال بدون شيء دغري بتلاقيني حاضر. بتمنى لكم توفيق لكل الموجودين. تشرف، وينعاد عليكم شهر رمضان وعليك يا رب. أنابيلا، أكيد بدي أقول رمضان كريم لكل المشاهدين، وبدي اتشكرك واقول لك يعطيك الف عافية لك وللمخرج كميل تانيوس، واقول لك انه فعلا استمتعنا. هلا بلش الاستمتاع بالبحر، بس وقفت شوي. ايه وقفت شوي، بس بتعرف لان البحر يمكن هي امن منطقة موجودة على الكره الارضية بقلب الماء، يعني هلا شو ما يصير نحن مأمنين. بس على كل الاحوال بدي اتشكرك دائما بتستضيفني، ويعطيك الف عافية و thank you. اهلا وسهلا فيكي أنابيلا، شرفتونا بوجودكم. نحن حلقتنا وصلت لنهايتها، اكيد الختام رح يكون معك سعد. بدي اشكر كل فريق العمل، يعطيكم الف عافية على المجهود اللي عم تعطوه، مخرج كميل طانيوس، رالف مطر، فريق الاعداد كمان الي عاية والشباب، يعطيكم العافية. ملتقانا رح يكون نحن وياكم بكره بحلقة جديدة. شكر كمان لفيستا يلي عم بيكونوا موجودين معنا. لقائنا بكره بيتجدد بحلقة جديدة، تصبحوا على الف خير. خلص الوقت ولازم اروح، صار لازم اروح، أماني عندك بعد الروح، بعد الروح. خلص الوقت ولازم اروح، صار لازم اروح، أماني عندك بعد الروح، بعد الروح. ديري بالك على روحي، ناوي عمهلك بالوفا جروحي، وبكرة برجع بشوفك نصيبك تعشقي مجروح. رح خبي شمسي بعيونك وانت غفيها، لو شرقت بكرة من دوني شو بدي فيها. رح خبي شمسي بعيونك وانت غفيها، لو شرقت بكرة من دوني شو بدي فيها. وإذا بدي ابقى حدي من خدي، أنا باخد روح. نزل الليل وقلبي صار، أنا قلبي صار مثل اللي محروق بنار وبده النار. نزل الليل وقلبي صار، أنا قلبي صار مثل اللي محروق بنار وبده النار. بعدك عناري بالهوى صغيري، الحب شو بيسوى بلا غيري، ونصيبي غيرت عليكي، نصيبك عشاين بنار. رح خبي شمسي بعيونك وانت غفيها، لو شرقت بكرة من دوني شو بدي فيها. رح خبي شمسي بعيونك وانت غفيها، لو شرقت بكرة من دونك شو بدي فيها. وإذا بدك سايبة حدي من خدي، أنا باخد روح. ميرسي.